السلام عليكم البنات، السلام عليكم الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو كله ان شاء الله طاقة ايجابية، وكنتمنى تفرجوا ليا في الفيديو من الاول حتى الاخر فضلا وليس امرنا. البنات يا ريتكم انا ما نقول لكمش ديروا الفيديو ودوزوه وخليه يدوز، يا ريت تشوفوا شنو كدير ختكم نجوى وتاخذوا مني كما كنقولوا الطاقة الايجابية. وخا شوفوا البنات كل واحد كيمشي على قدر المستطاع ديالو. انا غير كنحمسكم كنقول لكم ها نتوما شو رغم الظروف والخدمة على برا والداخل، انا هكاك كنتشجع كنعطيكم الطاقة الايجابية البنات. هادشي اللي كاين، اما ديك السلبية كنخليوها على جنب. والله البنات كنشارك معكم غير الحاجات الزوينة. المهم راه كنكون بعد شي نوبه راه ربي اللي عالم بيا، هكا كنبارطاجي معكم الحوايج الزوينين، لان الناس ما كما كنقولوا ما ناقصينش. راه كل واحد وظروفه. الحمد لله هاد النهار فقت بكري. البارح في الليلة البنات جا الرحيل ديال بنت خالتي، مشيت كنجري نعاونها. عرفتي راه عندها مسكينه التربية، يلا دابا 3 شهور باش والده ووالده césarienne. المهم جات مسكينه غوتات ليا قالت لي راه جيت سكنت حداك. المهم انا راه عرفتو راه تصوروا معايا شحال هادي ما تشوفي بنت خالتك وتجي تسكن حداك، واكثريه فاش كتكون عزيزه وغاليه. عرفتي راه هبطت، المهم درت هيشاني وهبطت كنجري، ما عرفت راسي فين غادا. كتقول لي انا سكنت عا حداك. المهم مشيت عندها عاونتها، سيقت لها، قادتنا داكشي. واخا راه حتى هي عاد بدات البنات، ما عندهاش شي حاجة، عندها غير شي جوج سديدرات هكا وبيت النعاس وشي مويعنات. المهم كل واحد كيشوفوا، حتى واحد ما كيخلق بالريش. راه كنا كنبداو من الاول. الله يعاونها وهادشي اللي كاين. وان شاء الله البنات قلت لها انت غدا ندير كسكسو اجي بكري نجلسو شي شوية. فقت انا بكري يا البنات، ديت البنات للمدرسة وطلعت نشرت هذاك الدورة كنت صبنتها قبل البنات، ودوره عاد صبنتها حيت كانت الشتا، عاد طلعتهم من الشمس ونشرتهم وصافي. وغادا نهبط عاوتاني لتحت نكمل الشغل ديالي. هنا راه فطرت وساليت البنات مع بناتي. بعد نوبه البنات كيفطروا، بعد نوبه لا، كل مرة وعلى حسب الكانه ديالهم. هادشي اللي كاين صافي. نشرت كلشي، تبارك الله راه كلشي صبنتو، قادتو. هذيك الجلدة البنات كانت باقا منشورة هنا، وكانت طاحت نيت عليها الشتا هي والطابيات كنت صبنتهم وصافي. ملي طاحت عليهم الشتا خليتهم هنايا في السطح، قلت تيبسوا صافي. راه حيدتهم. وشي سروال كنت ديال الايه، كان قاصو لي عيش واحد شوية ديال الغيس، هي قراتو قلت راه نقي بلا من ندورو في الماكينة، راكم عارفين الحوايج كيبهاتو بكثرة التصبين. صافي هنا راه كما قلت لكم فطرت وساليت، ودابا راه نغسل هاد المويعنات هادو صافي. شوف هنايا راه كانت طيح ليا، هذا راني مقربة التليفون لل potager باش هكايا نصور، حيت خاوي لي من ال chargeur وعندي ال prise في هاد ديال ال potager. صافي غنغسل هاد المويعنات وغادا ندوز ان شاء الله ندير معاكم الغدا. الدار عندي مجموعة البنات، باقا ما سيقتهاش، ولكن فاش كتوسخ شي حاجة حيت ما كنساليش، والله ما كنسالي، غير هادي كتجرك لهادي والحمد لله كلشي كيدوزو الله. صافي هنا نغسل هاد المويعنات باش غادا ندوز ندير الغدا، ندير شوية ديال الطعام. خرجت للسويقه جبت الخضرة انا نشاركها معاكم، وقلت نحيد هاد البوطه غنطيب كسكسو عليها. قلت عرفتي هادوك الفوام ديال البوطه ولاو لي حالتهم، قلت غير غادي نقص منهم، ما غاديش هذا نحيد منهم هذاك الشيء. هانتوما بحال هذا نحيد غير داك الجناب هذا ونمسح البوطه. صافي يا البنات، غادي نشللهم نمسحهم حيت ما عنديش الوقت باش كيفاش نخليهم يتشمشوا وداكشي. صافي وغسلت حتى هاد القطبان هادو، حيت فاش يونس فاش ما كنكونش كيدير ليهم الحوت كيقليه ليهم كيوليو حالتهم. صافي هنا راه خرجت للسويقه وجيت، مشيت جبت اللي قسم الله. دائما البنات كنجيب انا داكشي اللي غادي يقدني، كيلو مخلط ب5 دراهم، والقرعه الحمراء هي اللي غالية شي شوية 10 دراهم الكيلو، جبت رابعه. المهم هاد الخضرة اللي كتشوفوا في الشبكة كلها 7 دراهم ونص، كيلو ديال. ديال الخضرة ب5 دراهم، هذاك الطريف ديال القرعة ب50 ريال رابعه، وهذاك المكور بدرهم، هي 170، هي 7 دراهم ونص. هادشي اللي كاين. وهنا نص كيلو ديال الكسكسو. شوفوا البنات، انا راه هذا وشاط الخير والبركه. تقولوا لي جاو عندك الضياف ودرتي غير نص كيلو. انا لا، راه كنعرف العبار وكنعرف شنو، راكم عارفين ما خصش كسكسو يضيع ولا ما تنكلش هكايا سخون، صافي كيبرد، ما كياكلوش. قلت اللهم ندير القياس. صافي، هنا راه فزكتو. هذه هي الطريقة ديالي ديال الكسكسو، كنفزكو، كنخليه يشرب الماء بحال كتغسليه ومنها كتفزكيه. صافي، هنا درت كنقي الخضرة باش غادا ندوز نصب كسكسو. وصافي البنات، وانتم معايا، وتبارك الله راه كلشي كيعرف يدير الطعام. انا كنشارك معكم نهار الحاجة البنات. الله يسهل عليكم، ان شاء الله نخلي لكم الرابط ديال خالتي كريمه، دخلوا عندها وشجعوها. وكنقول لك خالتي كريمه، عمره مقبولة ان شاء الله باذن الله، وتستاهلي كل خير، تستاهلي الحج لانك انسانه طيبة والقلب الكبير والسخيه. وشكرا شكرا لك بزاف والله. مسكينه قالت لي راني دعيت معك بنتي، شكرا لهلا خطيك. الله ييسر الامور لاي واحد كيتمنى شي حاجه، الله يسخر له فيها يا ربي الحبيب. صافي، هذا البنات كيتباع عندنا هنايا في مكناس، الا يقدر يكون حتى عندكم. تيتباعوا الطروفه هكا بدرهم، ما يمكنلكش دير راس عليكم لو غير غيضيع، واخا راه زوين. الناس ما كياكلوش فيه بزاف، راه مزيان لل tension، هكا تفوريه مع خضيره مع هذا راه مزيان، والسكر. هنا القرعة البنات كتبان لكم بيضاء، بالعكس راهي الكاميرا ما عاطيهاش حقها. كما قلت لكم راه عندي هنايا البوله بقات غير حبه وحده، مع دايرة ثلاثة صغيورن، جوج تحرقوا وبقات بوله. عاد غادا نجيب ان شاء الله هذوك الجوج اللي تحرقوا ليا. صافي، هنا نقيت الخضرة ديالي، الطعام ديالي فزق. جبت واحد الكنوره ديال السمن حتى هي باش تعطيني واحد المذاق زوين، حيت تقادا ليا السمن. ان شاء الله تنمشي لدارنا ونجيبو. صافي، هنايا البنات راه شوية وغادا تجي، نجلسوا شي شويه. وراكم عارفين انا فاش كيكون يجيو عندي الضياف ولا شي حاجة راه كنقضي شغلي بكري، دائما كنوض بكري كنقضي شغلي هكايا باش حتى لا جا الضيف كتجلسي معاه واحد شويه. صافي، هنايا راه نقيت كلشي، غادا نزيد واحد جوج بطاطات صغيورين هكايا، وجبت واحد المزيودات. بالحق عطاهم ليا مسكين فابور، قال لي غير ديهم. قلت له عطيني غير وحده، حيت انا البنات كنحتاجها غير في كسكسو، ولا جبتها غادا، حيت هي الفلفله كتخماج في الثلاجه. صافي، هنايا راه جيت لهاد الكاميله صغيرة البنات ما قداتنيش، ولكن ملي لقيت الحل. صافي، درت هنايا شوية ديال الفول، شوية ديال الحمص، مطيشه حبه كبيرة حيدت لها ديك الجلدة الفوقانيه. صافي، وتقتقتها هي وبصيله، ودرت واحد شوية ديال الدجاج. صافي، وغادا نقليهم مزيان وصافي ونخليهم يتقلاو. عاد كنت غادا نطيب في هاد البرمة هادي ساعة صغيرة البنات بزاف. صافي، درت واحد الفخد وركبه ومهم وجنيح واللي قسم الله. البنات ها نتوما راه تبارك الله الخير هذا. صافي، غنقليهم مزيان ونخليهم يتقلاو وانتم معايا البنات. هنا البنات دزت الكسكسو ديالي. صافي، درت له واحد شوية ديال الملحه، ها نتوما راه شرب داك الماء، وعاد غادا ندير له الزيت. سمحوا لي راه باقا شوية عيانه، باقي هذا الرواح، والله حتى كنشرب الكينه عاد كنوقف شي شويه. هذيك الكينه ديال المهم ديال الحانوت، هذيك Aspégic. صافي، درتها هنايا بدات الزويته. وصافي، وغادا نماشيه بيديا. كما قلت لكم البنات غادا نمشي هكايا نحلو. واخا راني كما قلت لكم البنات راه كنقضي شغلي بكري، واخا راه خصني تا نصب عاد ندوز نفزق الطعام، ولكن منين اللي حيدتيها كتحيد عليك بحال هكايا، كتعرفي راسك شنو كديري، وكل ما زربتي وكل ما قضيتي شغلك كتربحي بالوقت هكايا. صافي. المهم انا الخضرة البنات راه جبتها زوينة، حيت عارفه الضياف جايين عندي، وراه رخيصة كيلو ب5 دراهم، راه تبارك الله الخير هذا. عرفتي راه مع حنايا الاغلبية كيعجبنا هكا الخضرة ديال كسكسو، كيجي واحد المذاق زوين ديال الخضرة ديال الطعام كناكلو فيه. صافي، هنايا راه قليت داك الدجاج، داك الحماص، شوية ديال الفول باقي عندي ملي جبتو من عند امي، عطاتو ليا وقلت غنخليه غير هكايا الكسكسو، كيجي زوين مع حلو هاد الفول. صافي، زدت هنايا شوية ديال الماء طايب، كنت باغية نطيب كلشي هنايا، الساعة ملي غادا ندير الكسكاس غادا تطلع ليا المرقه للطعام، قلت غادا نفرقهم هكايا. تا درت كلشي هنا، ولكن ملي كلشي غادا نرجعو للكوكوط، غندير بحال اللفت، خيزو اللي ما كطيبش الحاجة دغيا نديرهم في الكوكوط وصافي. غنخلي غير القريعه وبطاطا اللي غادا طيب مع الدجاج والحمص والفول. صافي، غنخليهم هنايا. راه بان ليا الشغل ما غاديش يقدني تا نقرط سميتو اللفت وداكشي، عاد يبان ليا راه هادشي راه بزاف والكاميله غادا تعمر ليا. ان شاء الله دابا ناخذ شي بريمه هكايا تكون كبيره، تكون هذه غير ليا انا والبنيات في الدار، والبرمه الكبيرة نخليها على هكايا للضياف. الصراحة فاش كنكون غير بوحدي راه كتقدني، كندير غير جوج قريعات، طريف ديال الشيفرون، طريف ديال القرعة الحمراء، كندير واحد شوية ديال الحمص هكا، ولا ما كانش راه ما كنديرش. المهم انا داكشي اللي كيكون عندي موجود راه كنديرو. صافي، انا درت واحد الربطه ديال الربيع. صافي، راه هنايا كيما شفتوا البنات راه ما قدنيش، رجعت كلشي الكوكوط صغيرة وغادا نقص عليه البوطه. عرفتي راه كيجي واحد الطياب يا سلام، والله الا جات واحد الطعيمه زوينة ما نشهيكمش البنات. عرفتوا راه خليتها طابت هذيك الخضرة على خاطرها وما قويتش ليها الماء. صافي، هنايا راه تهرق ليا المرقه على البوطه، مسحتها باش ما تنساليو هذيك الساعة راه نغسل كلشي ونمسح كلشي. البنات راكم عارفين فاش كتكوني طيبي نهار كسكسو كتكون روينه. صافي، هنا راه فارت التفويره الاولى، ودابا غادا غنخليه يشرب شوية هاد الماء هذا، غير شويه. انا راه ما كنخليش كسكسو تا كيبرد عاد كنديرو في الكسكاس، لا، هكاك سخون. هذا هو كسكسو ديال الغرب، كيخليو الطعام هكاك سخون وكيوليو يرجعوه للكسكاس باش كيجي تبارك الله زوين ومفرك ومزيان. هنا غنغطيه وغادا نمشي حيت بنت خالتي جات لعندي. صافي، درت واحد البريريد ديال اتاي على ما يطيب الغدا، وحنا معاكم جلسنا هنايا. طلعت معاكم البنات، مشيت عرفتي والله القاصه، مشيت نصبت وكانت غوتات لي اختي وبقيت شاداني بالهضره، حيت ملي كنت كنهضر معاكم صونات ليا، وراكم عارفين ضروري خصني نجاوب. وانا دابا رجعت معاكم البنات، شفت الوقت مشى عليا وقلت خليني نصب بعدا عاد نرجع معاكم. صافي، راه هاد النهار نيت البنات غنحط لكم الفيديو، هاد النهار ديال السبت ان شاء الله باذن الله غنحطو لكم مع المهم فوق ما تحط راه نتوما معاها خوتي. صافي، هنا كيما شفتوا معايا راه انا فطرت وكنعاود الفطور مع بنت خالتي. كما قلت لكم البنات، تا بنت خالتي راه من عندنا من الغرب، ساكنة حدانا وراكم عارفين، وتزوجات هنايا، تزوجات هنايا في البرج في مكناس، ودابا راه كما كنقولوا هي تحولت حدايا. كانت ساكنة بعيدة عليا، واخا في مكناس بعيده، دابا جات للبرج، كرات هنايا حدايا. ان شاء الله غنشارك معكم هذا الغدا هذا وانتم معايا البنات، والله لا يخطيكم عليا والله يخلي لكم الصحيحة ديالكم، ودائما غادا ندعي معاكم. والله هذه راه التفويره الثانية البنات، وتبارك الله زكاليه الطعام، راكم عارفين الطعام كي تبارك الله كيزكى. صافي، هنايا غادا نفورو، وكما قلت لكم البنات انا فاش كيكون جاي عندي شي حد هكايا راه كنقضي شغلي بكري، بقى ليا على الغدا تا هو راه ساليتو بكري. هنا البنات راه مسنيني باش غادا نسقي ليهم تا همايا، كنت غنسقي ليهم بحديتهم ساعه. صافي، هو وجد تبارك الله، نحطو حنا كاملين باش تا هما يزعموا على الماكلة وكل شيء. صافي، راه هنايا قريب الوقت. ديال المدرسة ديالهم، غير يتغداو وغادي يمشيو ان شاء الله يديهم يونس. راكم عارفين اليوم الجمعة ما كيخدمش يونس، ما تيخدمش الحوت كامل على كل شيء، ما كيخدمش الجمعة والاثنين. صافي هنا راه كيما شفتوا معايا نبدا نسكي ونحط ان شاء الله. جات واحد الطعيمه لذيذة وزوينه ما شهيتكم فيها، اكثر بداك الفول والحمص وهذا. ونيت انا هذه شحال ما كليتو في الصراحة، ما نكذبش عليكم، هذه شحال ما درتوش في الدار. اما كان بحال لا دارتو عمتي راه كنقب معاهم شي شوية. المهم ماشي بحال كطيبيه وتحطيه كما كنقولوا كتجلسي على القصعه. صافي هنا البنات يقولوا لي سربي دغيا، كنقول لهم انا خدامه معاكم دابا، قلت لهم راه معاكم دابا، راني كنسقي لكم باش ان شاء الله تمشيو مغديين. صافي هنايا راه خيزو واللفت درتهم في هاد الكوكوط هادي، وكما قلت لكم البنات نقصت عليه العافية. عرفتي راه جا الطياب ديالهم مع طايبه في خاطرها، خيزو واللفت وداكشي، والله الا جا زوين. ما غاداش نشكروا لكم، والله جا بنين البنات. ومع درت فيه هذاك ضامه البنه ديال السمن الحار، جا غزال. صافي واللبن كان جابو يونس، مشى يصلي في الجمعة وجاب لينا يطر ديال اللبن، حتى هو خرج زوين في الصراحة، حلو. وان شاء الله نشارك معكم الطبيله ديالي ونشارك معكم نهاري كيف ما كندوزوها البنات. راه كنقولها لكم دائما البنات، انا هكا بسيطة الحمد لله، ما عنديش ما خصنيش. بنادم اللي يطلب هي الصحة والسلامة، هادشي اللي كاين. وانتم تبارك الله جات القصعه تبارك الله اللي فوق منها اكثر من اللي تحت منها، حيت حنا كما قلت لكم البنات كناكلوا الخضرة بزاف، كتعجبنا الخضرة ديال الطعام. صافي هنا راه نغسل هادي ديال البلول باش اللي بغى شي حاجة، حيت انايا كنحط غير المرقه غير الخضرة من الفوق، ولا هبطت شي مرقه من الخضرة راه كتبقى. اما التسقيه راه ما كنسقيش، حيت كل واحد وكيفاش يبغيه. كنعمر هادي، ها هي كانت عطاتها ليا امي مسكينه، قلت لها عطيها ليا هذا، قالت لي يديها. صافي هنايا راه بديت كنحط الكيسان، حطينا القصعه، غوتنا لعمتي حتى هي عيانه، ضربها هاد البرد ديال خلات الشراجم محلولين راكم عارفين، وما دارتش كسكسو. قلت لها نيت بلا ما ديريه نتجمعوا عليه وناكلوه حنا كاملين. صافي هنا راه بنت خالتي ناضت كتعاوني كتحط معايا، حيت سمعت البنات يقولوا لي سربينا راه يمشي علينا الحال وراكم عارفين. صافي حنا دابا ندوزو نتغداو، والحمد لله اللهم ديمها علينا نعمه واحفظها من الزوال يا ربي الحبيب. وجمعه مباركة البنات، واخا راه غادا تجي معطلة اليوم السبت. المهم هاد النهار هذا اللي كنشاركو معكم راه النهار ديال الجمعة. صافي غادا البنات غادي يبداو ياكلوا. وصافي يا البنات وانتم معايا، والهلا خطيكم عليا وعافاكم اخوتي، واللي وصلت حتى لهنا ونسات واحد ال like ديروا ليا، واللي ما مشتركش في القناة يشترك فضلا وليس امرا، اللي جات على خاطره اكيد البنات. صافي هنايا كيما شفتوا مجموعين الحمد لله، وراكم عارفين الكسكسو كيبغي الجمعة، تيبغي الجماعة. صافي وجا الصراحة زوين، قولوا لي كتشكري راسك بزاف، والله الا جا زوينة البنات، جا كسكسو زوين. صافي وهنايا راه البنات يتغداو ويمشيو. سمحوا لي حيت راكم عارفين ما كتلقاي ما تقولي في الفيديو، والله هادشي اللي كان كنبغيش نخرج على الموضوع ديال سميتو. والهلا خطيكم عليا، والله يخلي لكم الصحيحة ديالكم ويعطيكم ربي ما ناويين في خاطركم يا رب الحبيب. واللي مريض الله يشافي، واللي كيتمنى شي حاجة الله يوفقوا ليها ويعطي لوليداتكم النجاح في قرايتهم وفي اي حاجة كتمناوها في وليداتكم تشوفوها فيهم يا ربي الحبيب. صافي هنا راه تنتغداو البنات، شاركت معكم هاد اللقطة هادي هكايا، حيت بزاف ديال الاخوات يقولوا لي حتى اللقطة المزيانه عاد كتقطعي، ديما حتى كنحط الماكلة ونقطع معكم. اليوم انا شاركت معكم كل شيء. صافي هنا راه تغدينا الحمد لله، كلينا تسراحينا، حنيت لبنت خالتي واحد الصبيع. المهم البنات ودخلت غسلت هاد المواعن هادو كاملين، كلشي غسلته باش ينشف. صافي غسلت القصيعه البلاطويات، المهم داكشي اللي خدمت به كاع في الغدا. كلشي غسلته وعمرت واحد البريريد ديال اتاي. ساعة طاحت ليا ليه اليد ديالو، ها هي البنات طاحت ليا. عاد نديها للكواي، عندي بزاف، عندي براد واحد اخر عاوتاني وقطاره، عندي كلشي يكويه ليا. هذا راه عرفتو من فوقاش هو عندي، دابا راه عنده شي تقريبا شي 10 سنين هذا البراد هذا وهو عندي، كانت عطاتو ليا امي فاش كنت يلاه فرقت البنات. وعرفتي اتاي راه وئام كتعرف العبار ديال هذا البراد هذا، عرفتي، وكيطلع فيه اتاي زوين. صافي باقي جديد نكويه، ما راكم عارفين inox لا حافظتي عليها راه تبارك الله راه غير شا من اليد ديالي. وهنا البنات صافي راني ساليت، وبقى ليا واحد الوقيته هكا خاوي، قلت لآية اجي منها نتعلم ومنها نحني لها واحد شوية. حسيت بيديا بدات كتطلق شي شوية، باقي خصني نرقق، حيت دابا انا كنتعلم غير بهذيك الشوكة العادية. صافي هنا غادا نقول لكم السلام عليكم البنات، والهلا يخطيكم عليا، والله يخلي لكم الصحيحة ديالكم يا ربي الحبيب. وهذه راه يد وئام حتى هي درت ليها واحد شوية. يلا البنات بسلامه.